السلام عليكم. ان شاء الله ندير واحد الفيديو بالنسبة للناس اللي مهرس في رجلو ولا الله يستر اللي عنده رجل اليسريه وكيلقى مشكل في vitesse. انا نوريك كيفاش غدير ترجع ال vitesse في اليد. غادي نجيبو بحال ديال ال vitesse اللي كتبدل بها، كلشي كيعرفها. غادي نجيب وحده غادي نقطعوها، وغادي نجيبو شي جبهة ديال الحديد، جبهة ديال الحديد، وغادي نقطعها في النص، وغادي نخشي هذاك النص ديالها في الجبهة ديال الحديد وغنركبوها هنايا. الطريقة راه ساهله، اي واحد يمكن ليه يديرها. حنا غنجربوها، من بعد عاوتاني غادي نريقلها مزيان الا خصها شي تعديلات، فهمتوني؟ تبدا معايا الفيديو باش تفهم. بالنسبة للناس اللي كيسولوني كيفاش قاديتي هذاك ال vitesse، الطريقة اللي غادي دير، غادي نجيبو هذه ديال ال vitesse، كلشي كيعرفها. غادي تقطعها من هنايا، تخلي غير هذا الراس القدامي هذا كتكون فيه هذه هنايا، كتكون هنا. غنطيرو هذه بشي منشار ولا شي دغيا كطير. من بعد ما غادي نطيروها غادي نجيبو واحد الجعبه كيما هادي، الجعبه بحال هادي تكون مثقوبه من هنايا، تكون مثقوب من هنا، وغادي نخشيو فيها هذا هنا، نخشيو فيه هذا هنايا، غنضربوه مزيان حتى يدخل. وإلا بقيتي تثقبو هنايا ودير له شي vis، ولكن من الاحسن ما دير لا vis لا والو، راه تيقبط مزيان فيها، تضربها مزيان بمطرقه الفوق غتدخل مزيان، ما غاديش تعاود تحرك. صافي. من بعد ما غادي تفيكسي هادشي هذا هكا، غادي نجيبو لهنايا، غادي ندخلو هادي هنايا ونفيكسيوها بال clou ديالها في الموتور، وراه تخدم لك ان شاء الله. ولا بغيت تزيد لها شي زواقه هنايا، ولا دير لها شي حاجة هنايا، ولا تصبغها، الطريقة راه مزيانه خدامه. بالنسبة اللي مهرس ولا عنده الرجلين ديالو مريض بغى يمبلي بالموتور، الطريقة راه خدامه. انا غنوريكم التجربة ديالي اللي درت. من بعد غتجي على هذا الشكل هذا، على هذا الشكل هذا كما كتشوف. حنا غنجربوها دابا، ومن بعد غادي نصلحها. غادي نجيب هاد ال poignée هذا ديال هاد ال vitesse، غادي نجيبو في النص باش ما يبقاش يترصد في الركبة بحال هكا. غنجربو دابا، من بعد غادي نكحلو في النص ديال الموتور. الطريقة راه خدامه، اللي بغى يديرها، اللي مهرس في رجلو ولا شي واحد ما عندوش رجل اليسريه، بالنسبة لي راه خدامه الطريقة هذه. وال vitesse، بالنسبة لل vitesse كيبقى لك الاختيار انت، الا بغيتي ترجعو لهاد الجي ولا بغيتي الوسط، من الاحسن يكون في الوسط ديال المالا.